اذكر شيئا يشتريه الأب لابنه قبل دخوله المدرسة. جنطة. أي رجل. ملك. ماشي، انت جاوبت وانت بالهوى وكبست. اذا اثنين حصلت. ماشي، خلينا نشوف. كبس قبلك وجاوب جواب واحد، هي الحقيبة. خلينا نشوف موجودة؟ واو، الحقيبة موجودة. برافو عليك رسول.